تدوم المحبة إذا استمر التواصل، فيحلو اللقاء مع الأصدقاء. كونوا معنا ولقاء الأصدقاء. لقاء الأصدقاء. العصافير الجائعة. في يوم من الأيام كان هناك 5 عصافير جائعة طارت منذ الصباح تبحث عن طعام لها، ودارت العصافير ال5 فوق البساتين والحقول والأشجار طويلا، حتى رأت من بعيد مجموعة من حبات الحنطة مرمية على الأرض. حطت هذه العصافير الجائعة على الأرض قرب حبات الحنطة لتتناول طعامها. كان هناك 4 حبات من الحنطة. اقترب العصفور الأول من الحبة الأولى وأكلها، ثم تقدم العصفور الثاني إلى الحبة الثانية وأكلها، ثم جاء العصفور الثالث وتناول الحبة الثالثة، ثم تقدم العصفور الرابع واقترب من الحبة الرابعة ومد منقاره ليأكلها، ولكنه ابتعد وتركها للعصفور الخامس ليأكلها. وفي الختام تقبلوا تحياتنا أسرة البرنامج، وتابعونا في الحلقة المقبلة.